بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله يا شيخ، علمنا وزدنا من فضلك، لا تحرمنا من فضلك يا مولانا. والله سامعا عين ثانيا بإذن الله إن شاء الله. بارك الله في صوتك. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. أبدعت يا مولانا. الله الله. سبحانك يا رب. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله الله. تكبير. ما شاء الله مولانا. والله تذكرت الشيخ منشاوي رحمه الله. منشاوي جديد. هنيئا لكم يا مولانا. الله بارك الله. ثم رددناه أسفل سافلين ثم
رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين